السلام عليكم خاوتي، صحة فطوركم. ادعمونا بال like، واللي حاب يشترك في القناة يشترك في القناة. يعني والله العظيم، شوف، في حياتي درت sport، انا في كاع الرياضات، jamais j'étais entraîneur، quel que soit minime، كاع يعني jamais j'étais entraîneur يضرب بالسقله. يعيط عليك، peut-être يطبعك، بصح باش يضربك بسقله هكذا. والسيد هذا l'entraîneur ماشي ضرب واحد، نقولوا بالك ضرب زوج، كون لقى يضربهم كاع بالسقله. ماشي هكذاك، الناس تتفرج فيك. ما تضربش les joueurs بالسقله خويا. تعيط عليه oui، بصح السقله راهي non. واحد راجل malgré هما صغار، بصح ما تضربوش بالسقله. السقله هذه كنا حنا نحكوا عليها صغار، non. هذا يبان دارها وقال لك بلي نحاوه. Normalement ينحاوه ويجوز conseil discipline كيف كيف. ما تضربش les joueurs هكذا والناس قاع تشوف فيك هاك، tout le monde قاع ويحكي عليك. Jamais شفنا هادي عفسه تاع السقله هادي.